السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا على خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم ملوي مورق باقل مجهود كيجي لذيذ. ما تنسيش تشتركي في القناه وتخلي لي اللايك وندوزو لطريقه التحضير. غنحتاج طحانه، اي طحانه عندكم. غندير فيها 2 كيسان ديال دقيق القمح اولا الفينو. بالنسبه لهاد الكميه على حسب الكميه اللي بغيتو. الا غديروا كميه قليله ديروها كاس واحد. راس معلقه ديال الخميره ديال الخبز، معلقه كبيره ديال الحليب مجفف، ومعلقه صغيره ديال سكر سنيده، والملح حسب الذوق. كندير عليها 2 كيسان ديال الماء وكنطحن الكل مزيان حتى كيتغير اللون ديالو كيولي ابيض. من بعد كنخويه في قصريه اولا في عجانه، وكنبدا كنجمعو بالدقيق الابيض اولا الفورس. كنجمعو يعني العجينه ما تكونش قاصحه وما تكونش رطبه كتلصق في اليدين، تكون مجموعه. كنجمعها غير بشويه كما كتشوفوا. كنديروا الدقيق بشويه بشويه، تقريبا زلافه وربع اللي باش تجمع ليا الخليط. صافي. بالنسبه الى غادي تخليو العجينه ديالكم ترتاح، غتجمعوها فقط بحال هكا وتخليوها ترتاح. يعني ديروها في بلاستيك ولا في بوطه وخليوها ترتاح. انا غنخدم بها مباشره. دلكتها هكا واحد 2 دلكات، غير واحد 20 ثانيه. صافي. ومباشره قسمتها كما كتشوفوا. كنقسمها لكويرات. انا درتها هكا ملوي متوسط، وكنشكلها وكنديرها في بلاطو اللي كيكون مدهون بالزيت. كنستمر بنفس الطريقه حتى كنكمل الكميه كامله، وكندهنها بالزيت، وكنغطيها بسلوفان وكنخليها ترتاح غير واحد 5 دقائق 6 دقائق، بما جمعت دوك المعينات وجمعت دوك سطح العمل. صافي. وكنرجع ليها. من بعد ما كنرجع كندير الزيت على سطح العمل. كنطلقها غير بالزيت في الاول بهذا الشكل. صافي. كنطلقها مزيان حتى كيبان ليا داك الرخامه من التحت، يعني تكون رقيقه باش هكا كيجينا الملوي مورق وكيجينا زوين كما كتشوفوا. هاد العجينه راه باش ما كترتاح، باش ما كتجي زوينه. وإلا بغيتو بيتوها في الثلاجه راه ماشي مشكل، يعني تعجنوها بالليل وتفيقوا الصباح تصاوبوها. يعني كتكون ناجحه. كندير الزبده مذوبه. درت معلقه كبيره، استعملت غير الزبده ديال البواطه، المهم يكون المذاق ديالها لذيذ. وكندير السميده الرقيقه مع شويه ديال، كناخذ السميده الرقيقه كندير معاها نص خماره ديال الحلوى. كنخلطهم وصافي. كنجمع بحال هاد الطريقه بحال اللي غندير مسمنه. صافي. وكنطلقها تكون نحاول ندير ليها ثاني شويه ديال الزبده ونرشها بالسميده، ونحاول نجبدها هكا غير شويه. صافي. وكنبدا نلوي فيها ونرخف يديا، ما نطلقش باش يجيني خفيف ويجينا مفشفش بهذا الشكل. وكنجمع القنت مع القنت وكنضغط عليهم بهذه الطريقه كما كتشوفوا. صافي. وكنقلبها وكنضغط عليها وكنردها للبلاطو وكنغطيها بالسلوفان حتى كنكمل الكميه ديالي كامله. من بعد ما كنكمل صافي كنبدا كنطلقهم. راه هنايا راني درت المقله كتسخن، مقله ثقيله اولا طيفال الا كان عندكم شي طيفال حتى هي كيجي فيها الملوي زوين. كنطلق الملوي هكا غير بشويه، سواء بغيتوه رقيق ولا بغيتوه هكا يجي شويه، يعني شويه يجي شويه مهبر. صافي. كنطلقها بزويته. دائما كنبداو بهذيك اللي بدينا بها هي الاولى، هي باش كنبداو بها باش كتكون ارتاحت وطلقات راسها. صافي. كندير المقله تسخن، رشيتها بهكا شويه ديال الزيت النباتيه يعني الزيت العاديه. صافي. وكنستف الملويات ديالي بهذه الطريقه. عافيه اللي تكون متوسطه. الا كانت المقله ثقيله ديروا عافيه تكون متوسطه، يعني ما تكونش مهيله. الا درتوا عافيه مهيله غادي يجيكم قاصح. عافيه تكون متوسطه باش يجي مذهب ويطيب لينا في نفس الوقت، وفي نفس الوقت يبقى مفشفش ورطب. كندير واحد الرشه خفيفه ديال الزبيده هكا من الفوق وصافي. ومباشره كنقلبهم، يعني ما كنتسناهمش يطيبوا من ديك الجهه، غير كنحطهم في المقله وكنقلبهم بهذه الطريقه غير يذهبوا شويه. صافي. بالنسبه للطياب راه كنبدا كان هكا غير كيبدا يبان ليا بدا كيذهب شويه، كنبدا كنقلبو من جهه لجهه للجنيبات. خصوصا كندير 3 الحبات 4 الحبات هكا في مقله، حيت عندي مقله كبيره. وبالنسبه الى بغيتوا تحتفظوا به في المجمد اولا هكا باش يعني طيبوا غير نص طيبه، غير يذهب لكم غير شويه.
صافي كتحيدوه حتى كتبغيو تقدموه عاد كتكملوا ليه الطياب ديالو. يعني ما طيبوش كله، يعني ما طيبوش يتحمر مزيان. انا هذا طيبته يعني حمرته حيت ما كنتش بغيتو يعني باش نحتفظ به وصافي. صافي كما شفتوا هو كيدهب، كنبدا نقلبه بشويه بشويه حتى كيطيبوا ليا كاملين بهذا الشكل. هانتوما راه كيجي لذيذ وهشيش صراحه. كيجي زوين بزاف. هكا تحضروا الكوتي ولا الفطور صافي كندير هذه الحركه، كنبقى نضرب بها هكا باش كيتحل من الجناب بهذه الطريقه. راه كيجي مفشفش ومورق. هانتوما صافي هذا هو الملوي ديالي، هو كيفاش كيجي. انا تنحلو بهذه الطريقه يجي ناجح. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تبارطاجيه وتخليو لي لايك ديالكم، تعاليق الوصفات اللي تبغيو تشوفوا في القناه. بسلام عليكم.